تغير. قبل شوية اتعرفت على طبيب تركي، قال لي السر من اسرار الطب. قال لي حرفيا كبير الاطباء يقول ابن سينا، اي شخص او انت عندك وجع بالقلب او تشوف راح يحدث جلطة القلب للشخص ما او الك، تسوي هاي الحركة دقيقة. شوف، راح اخلي الكاميرا هنا حتى اسوي الحركة. ايدك اليسار، اصبع الصغير جانب الاظفر، اخر شيء تدوس بيدك اثنين، باصبعين اثنين، هيك تدوس بشكل كلش قوي دقيقة. يقول راح يروح منك الوجع وما راح يحدث جلطة القلب. أنا هم من الأشخاص دارس مجموعة طبية بتركيا، ما كنت أعرف هاي المعلومة بصراحة، أول مرة سمعت. فشنو رأيكم بكلام الطبيب أو بكلام كبير الأطباء ابن سينا؟ شارك المعلومة لعل واحد يستفاد.